تقول من اقل التعليقات منطقيه في تبرير العمل الاجرامي الذي وقع في العاصمه الفرنسيه ما حاوله البعض من ربطه بجرائم الاستعمار الفرنسي في الجزائر وغيرها اليوم تروح الى المانيا تلاقي بالمتاحف في ترسيخ وتاكيد على الجريمه الحكومه الالمانيه ايام النازيه في الحرب هذه موجود نصب موجود في المتاحف ودفعوا تعويضات هائله لإسرائيل ولليهود على ما اقترفوه نعم. فعلى الأقل الغرب قاعد يعترف بالأفلام الفرنسية أو الأوروبية اللي أنتجت بالأفلام الأمريكية اللي أنتجت سواء ضد الاستعمار الفرنسي وأفعاله في أفريقيا سواء الإنجليز سووا في أهل وأهل البلاد الأصليين في أستراليا ونيوزيلندا الأمريكيين اللي سووا مع الهنود الحمر وثقوا هالأشياء هذه هل احنا وهذا اللي قلته بالمقال مستعدين نعترف ان احنا كمان كعرب او كمسلمين كانت لنا فضائعنا كانت لنا اعمالنا سيئه احنا نسميها فتوحات نسميها غزوات تحت شعار ديني ولكن لا يعني ان بما اني انا غطيتها بشعار ديني او لحفتها بلحاف شرعي ان انا يجوز لي ان اقتل مئات الاف الهنود عشان افتح انا بلاد الهند والسند او اسبانيا يعني هذه الدول لم تخضع لنا لان احنا لطيفين وشعرنا اسود وعيوننا سود وهم شقر وعيونهم خضر، <applause> هم اضطروا ورضخوا لنا لان عملنا فيهم السيف، فكل جهه لها جرائم فما نقدر اليوم نتفلسف ونقول والله جرائم الانجليز احنا انا متاكد وكتبتها اكثر من مره لو عند الشعب الفلسطيني وانا مناصر قوي للشعب الفلسطيني، لو عند الشعب الفلسطيني قنبله نوويه لرماها على اسرائيل وخلصنا منها من زمان. داعش اسم جديد. هناك عشرات او مئات الحركات الاسلاميه من بعد انهيار الدوله الامويه ظهرت ومخالفه للحكم او الحكومه المركزيه. احدهم القرامطه. هذول كلهم يعتبروا في زمانهم هم داعش. فداعش الان صارت متوسعه مع انهيار الوضع في سوريا والعراق. انهيار الوضع هذا هيئ لبروز داعش. زياده الظلم موجوده بالدول العربيه والفقر والحاله الماساويه اللي تعيشها اكثر من دوله خلقت داعش. فكل هذه العوامل مع الاعلام ساهمت في ظهور داعش، بس داعش كانت دائما موجوده. المعطيات اللي عندنا في هذه الكتب تلاقيها معطيات خطيره يعني توصلك لنتائج ان احنا احسن الخلق احنا اشرف ناس طريقه حياتنا هي الانظف الطهاره عندنا النجاسه عند غيرنا هذا لا تاكل اكله لا تلبس لباسه حتى لو مريت تحت مكيف الكوندنسيشن هاي التقطير الماي نقط عليك وانت رايح المسجد اسال منو ساكن هالبيت اذا غير اذا كتابي او غير مسلم تروح تتوضا مره ثانيه، فاحنا اكلنا الافضل، لباسنا الافضل، طريقه معيشتنا الافضل، تفكيرنا افضل، دراستنا افضل، مواد ووصلنا لهالنتيجه البائسه لازم نعيد النظر لازم نعيد النظر في هذا الموضوع. عندك شك ان احنا الافضل؟ ما اعتقد ان احنا الافضل الا في اشياء هي السيئه، احنا المرضى ونطلب الطبيب يجي يعالجنا ونقول له يا طبيب تعال نام جنبي بهالسرير وحط البايبات في منخارك وصير مريض مثلي ليش ليش ما انا اصير مثل اروح مع الطبيب نعم انا ابي اجر الطبيب لمرضي فاحنا هالمحاولات هذه لجر العالم معنا و واجبار على دخول الاسلام كان احنا في جنه الخلد الان في, في الارض ننطر يا اخي عندك خطوه خطوه بس ان جر العالم اجباره على انه يدخل الاسلام غصبا عنه يدفع الجزء هو او يدفع الجزيه أو صاغر او نضربه بالسيف او نجز راسه ايش راح يصير بهالعالم؟ اتكلم على الاجمالي 90% من المسلمين هم سنه او اقل شويه 85 فانت تركز على الغالبيه الارهاب اللي قاعد يجي في الفلبين في باكستان وفي الهند نعم وفي أفغانستان وفي الصومالية وفي تونس وفي مصر والمغرب والعراق وسوريا وغير دول الخليج كلها إرهاب سني فالإرهاب السني هو هاجسي أنا كليبرالي إيران يجي دورها ما أعتقد أن هي تشكل خطر على ليبراليتي حاليا ولو أنا معاها 180 درجة في تضاد، فأنا غير متعاطف أصلا، ولكن لا, لا أعتقد أن الخطر اليوم هو خطر إرهاب شيعي، أعتقد أن عندنا إرهاب سني ويكمل عليه يعني خلينا نقول البومبونه اللي تحطها زيادة إرهاب شيعي.